مساء الخير، مساء النور. كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ لاباس؟ اموركم هي هاديك؟ مرحبا بكم معايا اختي، فيديو جديد. المهم شوف اختي الشعرات، مشيت قطعت البارح شعري بنات، شوف نقصت منه حيت طاح ليا بزاف. المهم دابا راني دايرة ليه الزيت، درت ليه الزيت البارح ما دوشتش. شوف قطعو لي واحد التقطيعه زوينه، نقصوا ليا، نقص ليا تا هادي تا هنايا la frange وداكشي. المهم نقصتو اختي، قال لي شعرك كان مخنوق، خاص ضروري هكا باش هادي تليفوني كيبان ما مسحش لي الكاميرا، قال لي كيبان مخنوق. ايوا صافي، دابا بنات تغدينا قبيلة وتكينا واحد شوية تنطلع عظيماتنا، ودابا اختي يلاه فقت. نقاد شي حاجة نديرو بها goûter. المهم نشوف شنو غادي نقاد، ديك نقاد شي حاجة غادي نبارطاجيها معكم. اش غادي نقول لكم اخر؟ صافي كنت غادي نخرج ولكن صافي déjà كان فات الحال، خصني ندوش الامير ونقاد مسائل ديال الامير غدا l'école ونجمع الدار وداكشي راكم عارفين، فما كانش الوقت فانيلينا نخرج. هذا ما كان بنات. المهم اختي سمحوا لي غبرت عليكم، كنت باغا نرتاح شوية، راكم عارفين راه التصويره ماشي ساهل، خصك تصوري خصك تمونطي وداكشي بزاف ديال الحوايج، كنت باغا شوية ناخذ واحد القسط ديال الراحة وهادشي اللي كاين. المهم نرجعوا بطاقة ايجابية ان شاء الله وطاقة زوينة. هذا ما كان اختي، نمشيو نشوفو شنو غنقادو في كاسكروط، اي حاجة درتها نبارطاجيها معكم وبوسه ليكم. هنايا درت كاس ديال الماء دافي وكاس ديال الحليب دافي، معلقه كبيرة ديال خميره الخبز، جوج معلقات كبار ديال السكر، وجوج معلقات كبار ديال النيدو، اختياري نيدو حيت déjà درتو الحليب، ولكن تقدروا ديروا نيدو، اللي ما بغاش يدير نيدو ما يديروش، يعني بحالو بحال الحليب ولكن كيجيو زوينين. كيعجبني بنة نيدو، انا كنديرو حتى في البيتزا كيجي زوين. صافي غادي نخلط داكشي، غنخليه يتفاعل واحد 10 دقائق ومن بعد غادي نرجع باش نكمل. غادي نزيد شوية الملحة وبيضه واحدة وصافي، غادي نبدا ندخل force. حقا البنات في الاول درت واحد جوج كيسان ديال force، عاد خلطت ونخليه يرتاح 10 دقائق، درت بيضة شوية ديال الملحة صافي، تبداو تدخلوا force. صافي تحسوا بالعجينه هي هذيك، حتى كتقاد لكم العجينة صافي، تجمع لكم force وداكشي. كتزيدوا واحد معلقه ديال الزبدة كبيرة كتدخلوها في داك العجين صافي، وكتكوروه كويرات مدورين كما قلت لكم، كتكوروه كويرات وكديروا يا اما كتشدوه كتسرحوه بالمدلك وكتقطعوهم بديك اللعيبة ديال الحرشه وكتقبوهم من الوسط، اولا ديروا الطريقة اللي درت انايا. انا كنت هنا طالبه غير الساهله، غير تقبتهم بهذيك الخلاطه ديال ديك اللعيبة ديال العود صافي. واخا درتهم كبار كان خاصني نديرهم غير صغارين، ولكن درتهم كبارين، ولكن الكبارين جاوني احسن من الصغارين صراحة. ايوا صافي غندير هنا طريف ديال الزبدة وغادي نمعكم مزيان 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 صافي. غادي نقطعهم نديرهم بكل نشكلهم على شكل دوائر كما قلت لكم، ونثقبهم من الوسط على شكل شفنج صافي. وغادي نخليهم يرتاحوا واحد شوية، غير يخمروا واحد شوية، وغادي نقليهم. بما ان ندير شوية الزيت سخون وندير مقلة شوية تكون غارقة باش فهمتوا، باش تقلى من الجناب ومن كل شيء. بنات، هنايا بالنسبة للشوكولا راه درتو في هذا، غادي ندير فيه شوية ديال la framboise. هاد la framboise اختياري، انا غير بغيت نبنن به داك الشوكولا باش تجي فيه داك le goût زوين. غادي ندير فيه غير نقيطه نقيطه ديال الروح ديال la framboise. Something in that. صافي، وغادي نخلطها، كيتجي فيه واحد le goût واعر وكيجي الشوكولا منسم. Listen. صافي، دوقا امي واش زوين. زوينه. صافي، وغادي ناخذهم. ها هي طابت ليا هنايا، غادي ناخذهم وغادي نبدا نزين بحال هكا. كل واحد زين ديك الساعة، فهمتي، يصاوب اللي بغا، زينو باش ما بغيتو. يا من دقيقة. Normalement انا خصني نغطسها بحال هكا، mais درت هاد اللعيبة صغيرة، صافي ماشي مشكله. يا دي هادي واخا. بغيتي هادوك؟ صافي، ها هي اختي هنايا. واو. التزيين كيبقى كما قلت لكم اللي بغيتو. شفتوا هادي ديال امير. امير اختي بغى فيها هذا بلاتي حيد امير، صافي بغى فيها امير هاد ال vermicelle بالالوان. بلاتي ماما، زن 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 زن. اصلا امير هو مول الفكرة كما قلت لكم اختي، غادي يتشهى ليا. شوكولا. هنا غادي ندير ليه شوية من هذا royal، حتى هو تيجي زوين. امير هذا. Yummy. صافي، وغادي نديرو هنايا شوكولا. Chocolat vermicelle. يما لي هاتونا. Couleurs. بنات، هاتونا. هاتونا. شوفوا كي جات البنات، جات فنه. يما. جات زوينه. امير عض باش نشوفوا الداخل ديالها كيفاش داير. واخا. عطينا الراي ديالك. Oups، ويلي ويلي، خسرتي لها الديكور صاحبي. شوفوا البنات كيما مكشمشه من الداخل بحال الشفن. شوف، شفتوا تجي واعرة ها. واه. شوف شوف، نقسمها لكم هنا باش يبان. حبيتها. شوية اللي خسرتها لي غادي يبكي. لا. زوينة. زوينة. يلا سير. هادو زوقتهم، شوف هادو درت ليها les vermicelles، وهادو درت ليهم هاد ال piment هذا، شديتو طحنتو دقدقتو مزيان ودرتو من الفوق هكا اللي بغاة، فهمتوني؟ حبيتها. صافي، شتو غنكمل هادو. المهم صافي البنات، قديت هذوك les donuts اللي غادي يبان لكم درت في السوبيره، عطيتهم لجارتي، يلاه عيطت لها دابا طلعات، قلت لها اجي باش نعطيهم لها، حيت واحد المرة كنت صوبت واحد الكيكه كبيرة، حيت انا هادشي ديال السكر هذا ما بقيتش كناكلو، يعني انا درتو من قبل امين. صافي ديك المرة كنت صوبت كيكة وكنت جات واعرة الكيكه بالكركاع وداكشي، وكان بقى ليا منها بزاف. وصافي هي عندها ثلاثة الوليدات تبارك الله، الله يحفظهم لها، شديتهم جمعتهم في سوبيره وصيفطتها ليها. انا صيفطتها تلاقيت معاها، قالت لي راه جات معايا ديتها معايا l'école، قلت لها مزيان. صافي بقات في بالي، فهمتوني؟ دابا ملي درتهم يعني درت quantité كبيرة، صوبت ليهم، هما خمسة الناس، صوبت لهم خمسة لعيبات وصيفطتهم لها، درتهم لها في سوبيره وصيفطتهم لها. صافي دابا راه غادي نبدا نقلي اختي، نقلي هاد الصغيور ديال الزوج الكريم. انا normalement هما كيديروها في ال papier ديال الطبخ وكيهزوها كيحطوها يقليوها، انا كنديرها في هادي باش نهزها. طيب الساهله، حنا السلة بلا علب، المهم تنهزو تنلوحها في الزيت. صافي كنهزها وكنلوحها في الزيت. هذيك انا اللي كانت هي غادي نقسمها، غادي نديرها على جوج، تعطيني جوج. ما يمكنش حاجة واعرين البنات، جات بحال الشفنج. شوف ملي تيقرب لكم الكاميرا جات البنات، ها نتوما شوفوا جات بحال الشفنج. شتي الشفنج اللي كناكلو في الزنقة بحالو، جات واعرة. عرفتو دابا شنو درت؟ درت بقيره صغيرة، لا قوة الله اكبر. بلاتي البنات، قلت لكم البنات هاد البقيره صدقت حسن، واخا غادي تبقاي تقلي وحده بوحده، ولكن اللي شوطتها مسكينه. الله اكبر، الله اكبر. الله اكبر اختي، شوفي مسكينه كرجعتها، ولكن تاكل. ويلي ويلي ويلي، اعوذ بالله. صافي بديت كندوخ وانا غنكمل هاد الشوكولات اللي بقى. صافي غادي نعاود نرمي وحده اخرى. قلت لكم هاد القضية واخا تبقاي ترمي وحده بوحده، ولكن زقات مزيانه. شفتوا حيت كثرت فيها الزيت مع غارقة، شفتوا صافي كنقلب وحده بوحده وكيطلع عليها الزيت كاملة. كنرد ليها البال دغيا كيتحرقوا. ايوا صافي هادو هما اللي بقاو هنايا. الكبيرة ديال الزوج الكريم، وهذه غنعاود لها شوكولا، وهذيك حتى هي غنخليو هادو الامير، ربما غدا نبغي نعطي يديهم l'école ولا شي حاجة، فهمتوني. ايوا باقيين ثلاثه صغار، هذيك وهذيك وهذه. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات، تهلينا فيهم اليوم. ايوا صافي دابا نمشي ندير البنات الدواء لشعري باش غادي ندخل ان شاء الله ندوش. باغا نصبغ شعري ولكن ماشي دابا، بلاتي شوية. المهم بنات يلا ساليت الدوش، عرفتو كاو باغا نعس، عرفتو عيانه ديال بصح. اول حاجة فقت بكري، ثاني حاجة طيبت الغدا بكري، يعني تغدينا بكري، فهمتو، يعني تغدينا بكري وجفيت مع القليان وداكشي، جفيت و جمعت المسائل وداكشي البلاصة فين كلينا وداكشي راكم عارفين. ومن بعد اختي directement مشيت صبنت ونشرت، يعني بزاف الحوايج درت، بزاف الحوايج، يعني ما تكيتش، فهمتوني، ما ارتاحيتش. ودوشت الامير، قادت لي مسائل ديال المدرسة، صوبت لي هذوك اللعيبات اللي بارطاجيت معاكم. كنحس براسي مهدوده باغا نعس، ومع دوشت بالماء سخون صافي ترخيت. اول حاجة غنديرها اختي هو هذا، خصني نطلع نجبدو. غادي ندير هذا لشعري، كنديرو من ورا الدوش. هذا زوين غير كي هكا يهبط لكم شعركم، ما كيدمو ما والو، غير كيهبط الشعر. و واخا ديروه زعما الفوق الشعر، mais انا كنديرو غير في هاد les points التحتانيين. هادشي اللي بقى كنمسحو هنايا. ضروري يطيح لك شعرك، ضروري اختي. صافي شنو اخر غادي ندير بالنسبة للترطيب؟ المهم الحاجة الثانية اللي غندير هي هادي، غادي نديرها البنات في رجيلاتي. عرفتوا هادي ما يمكنش شحال كترطب ترطيب واعر. هادي البنات هاي شفتوا، نشوف واش كتبان لكم. هاي هذه البنات كتعطي ترطيب غزال. المهم غادي نديرها في رجيلاتي، هي ديال رجلين واليدين، غير الرجيلات الويدات اختي. عييت، عمرني ما عييت بحال هكا، اليوم ما عرفتش مالني. بالنسبة لوجهي وليت البنات كندير هادي الا بغيتو تحيدوا الحبوب هي احسن. بلاتي بعدا قبل الزيف اختي، الزيف المساند الرسمي ديالنا ملي كندوشو. مازال غادي نجمع شعري غير باش ما يعمرش ليا شعري بوماده. غادي ندير اختي البوماده الصفراء. عاد عرفت انا الفاني ان داك الحبوب من خرج ليا، شربت واحد الفانيد كانت عطاتو ليا فاش عقلتو، فاش كنت مشيت عند الطبيبة كانت خرجت لي واحد الفانيد وهو اللي دار لي اختي الحبوب، ماشي الزبدة ولا القليان، هو اللي دار لي الحبوب. هادشي كانوا فيا انا هما حيدو بداو كيمشيو. انا كنركز على هاد البلاصة حيت كينوض ليا فيها الحبوب، كانوا فيه شي وحيدات هنا mais الحمد لله مشاو. صافي هنا سالينا من وجهنا. ملي تخرجي من الحمام رطبي ذاتك كاملة، ما تخليش البشرة ديالك ناشفة. غندير هاد كارميكس. وغادي ندير ناخد ما عرفت فين هو، ما عرفت فين هو سودو كريم. غنشرب هنايا البنات. غنعطيكم واحد l'astuce زوينة البنات اللي عندهم هنايا كحل وليديدات، يعني ماشي كحل، يعني شادين سموريه، يعني ماشي اللون الاصلي ديالك بحال مدبوغه. هنايا انا عندي هنا كنت شحال هادي كنت كنبقى نحط يدي على potager ملي كنت كنغسل المواعن، ملي كنت حامله اكثر، ملي كنت حامله كنت ما كنقدرش نوقف، كنبقى تخيلوا معايا ديك المدة كاملة ديال الحمل ديالي فاش تقلت من 5 شهور 6 شهور وانا كنحط يدي على potager باش نبقى نقضي اغراض. كحل ليا هاد la partie هادي شدات ليا اللون، تبداو دبغات ليا ركابيه شوية عاديين غير ديال سموريه عادية كتكون. ضروري هاد البلايص كيكونوا شوية بحال مغلوقين على الجسم ديالك. نعطيكم واحد l'astuce زوينة ديروها. هانتوما غادي تاخذوا البنات سودو كريم الاصلي، شي سودو كريم عندكم اللي يكون اصلي، يعني جيبينو من شي بلاصة اللي نتوما واثقين بشي واحد اللي شارينو من عنده، تاخذوا هاد سودو كريم ياكم. اللي ما عندوش سودو كريم تقدروا تاخذوا الجليسيرين ال original اللي كتكون فيه الكتبة هنايا. كاين واحد الجليسيرين كتكون فيه هنا الكتبة، هذا كله كيكون original، كتكون فيه هنا الكتبة بالكحل، المهم كتكون مطبوعة. غادي تاخذوا حامض، هذا كيوحد اللون ماشي كيبيض، سوا كنتي سمراء كيتوحد داك اللون ديالك، سوا كنتي بيضة كيتوحد داك اللون ديالك. كتاخدي واحد الكمية من هنايا بحال قلتي هنا ناخذ شوية اولا الجليسيرين كما قلت لكم، كتعصري عليه شوية الحامض غير من الليل الغد ليه كتغسليه وكتخلطيه بحال هكا وكديرو في البلايص من الليل. تبقاي تماصي وديري ركيبات هما. شوفي في الليل خدي راحتك، غير غتنعسي تفيقي الصباح وغسلي اي حاجة ديريها في الليل، رطبي اي بلاصة، رطبي ديما، ما تخليش البشرة ديالك ناشفة. رطبي اختي رطبي، ديري اي مرطب، المهم ترطبي الله يجعلك ترطبي بزيت العود، المهم ترطبي. او غادي ناخذ عاوتاني كمية هنا غادي ندير اختي الوليدات حتى هما كيبغيو يرجعوا هكا كيديروا، حيت شكون اللي كتشد فينا الشمس؟ ضروري غتشد فيك الشمس surtout في الصيف. لكن ملي تفيقي الصباح غسلي يديك مزيان بالصابون. هاد القضية البنات داوموا عليها، ماشي ديريها مرة اليوم غدا تبغي توحد لك اللون. لا اختي، خصك تبقاي ديريها ديما، كل ليلة ديريها، خاسرة والو. صافي اختي، رطبي مزيان وصافي. وغادي نمشي اختي نعس. هنا كنكون ساليت داكشي اللي كندير من ورا الدوش تقريبا، ماشي من ورا الدوش، هاد surtout crème يلا بديت كنديرو هاد الايام، تقريبا شي 10 ايام دابا باش كنديرو. الحمد لله صراحة زوين والله، كي بحال بدا كيطق عليا هنايا والله، يعطيكم نتيجة غزاله. اللي ما عندوش surtout crème يدير الغليسيرين. المهم اختي ديري صافي. شوف يخلي واحد الترطيب غزال، انا كيعجبني هذا ضروري خصو يكون عندك، مهم. صافي غتبقى لينا اختي غير بارفان، غندير بارفان باش نمشي نعس. الله. المهم حبيباتي، كان هذا هو الروتين ديالي اللي تقريبا كنديرو كل نهار، ضروري كنرطب. ومهم غادي نمشي دابا باش غادي نعس. غدا الصباح عندي l'école امير، غنقول لكم bonne nuit، وان شاء الله نصبح معكم الصباح باش نكمل معكم la vidéo. تصبحوا على خير. كاين واحد البرد طير ليا التليفون، شوفوا ستور كي كيدير. المهم اختي قهيوه ديالي غنكاد بها ال moral، واحد البريد يا سلام مع بسكوي واحد، هذا راه zéro لي واخده. des questions ديال زعما انا بغيت ناخذ هكا، كيعجبني داك les zéro خضر اصفر ومكتوب بالخضر، زوين كيعجبني. الله يا ربي، ناري على قهوتي زوينة. عرفت والله الا قهوة بحال ما كانش عندي معاها، وهاد الايام وليت كنشربها عجباتني. هاد الوقيته ديال 4 5 ديما كندير قهوة في داك الكناكه، ما عرفتش كيقولوا ليها، كتخرج لي قهوة زوينة كنديرها انا غبرة فيها، وكتبقى في تليفوني كيتحرك غيطيح، كتبقى تطبخ، كنقص عليها البوطه كتبقى تطبخ. عرفتو كنشربها مع 5 والله حتى كتخلي ليا النهار moral غزال. وهذا ما كان حبايبي. لما طاب الغدا نكملو نهارنا. هذه الكبيدات حنا جلسنا وتنشوينا مع راساتنا وشربنا قهوة وقادينا بها ال moral. انتما خلقوا الجو من والو. دير واحد الطويصه ديال القهوة وجلسي اختي عقلي على منين دازت واحد بيمو. عاد والله الا قهوة كحلة كتقاد ال moral ديال بصح.